السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الفيديو جديد ديال لا كونطابيليتي دو سوسيتي. دونك هذا الفيديو غادي يكون الفيديو الخامس بالنسبة لا كونطابيليتي دي سوسيتي. دونك في الفيديو اللي فات كنا بدينا ليبراسيون بارسيال وبدينا بالكا الاول اللي هو الكا نورمال وخدمنا واحد لابليكاسيون. واليوم في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا الكا الثانيه اللي هو الكا نورمال. دونك قبل ما ندخلوا ونشوفوا شنو هو لو كان نورمال نشوفوا واحد لابليكاسيون باش نفهموا مزيان هذا لوكا ان شاء الله. غادي نشوفوا واحد الغابيل على ليبراسيون بارسيال او لا رياليزاسيون بارسيال. دونك هنا عندنا واحد l'information. Donc, lors de la réalisation partielle des apports en numéraire, trois situations, là, nous quatre situations peuvent se produire. Yani, la réalisation partielle des apports, quatre situations اللي كاينين في هاد libération partielle. Donc, كاين cas normal اللي شفناه في الفيديو الماضي. Donc le cas normal, c'est-à-dire tous les associés ont répondu à l'appel. Pardon. يعني في le cas normal بأن كاع les associés أو كاع les actionnaires ديالنا كيجيبوا لينا دوك les apports ديالهم في الوقت. وكاينه الكا الثانيه اللي الكا ديالنا اليوم غادي نشوفوها اليوم ان شاء الله. نشوفوا فيها واحد لابليكاسيون نكوريجي. Donc, cas de libération avec retard, yani, les associés libérés, ça part avec retard. Ou là, libération avec retard, yani, les actionnaires, mais qui dit le conseil d'administration, qui dit l'appel du deuxième quart, ou la troisième quart, etc. Donc les actionnaires qui يجيبوا لنا les apports ديالو الا واحد لاكسيونير مثلا واحد لاكسيونير ما كيجيبش لنا les apports ديالو في الوقت. دونك ما كيجيبش لنا في لا دات فيكسي بار لا سوسيتي. يعني مثلا لا سوسيتي كتقول لهم في لابيل مثلا واحد في شهر واحد 2020 او لا 2000 المهم ان كدير لهم لابيل بان دوك لي زاسوسيي خاصهم يجمعوا الفلوس باش يجيبوها لينا. دونك كتحدد لا سوسيتي واحد لا دات اللي مثلا واحد لوتيلي ديال مثلا 10 جور و على حسب لا سوسيتي. دونك في داك التاريخ خاص كاع لي زاسوسيي يجيبوا لنا لي زابور ديالهم. وفي هذه الحاله كيكون واحد لاسوسيا ولا بلوزيغ اكسيونير ما كيجيبوش لنا لي زابور ديالهم في الوقت. دونك كيمشيو حتى لواحد الوقت عاد كيجيبوا لنا les actionnaires ديالهم. وكاين الكا الثالثه اللي هو كا دو ليبراسيون par anticipation. يعني l'actionnaire libéré ses apports non encore appelés. يعني libération par anticipation يعني ملي كدير لا سوسيتي لو كونساي دادمينستراسيون ملي كيدير لابيل دو دوزيام كار كيجي واحد لاكسيونير مثلا كيخلص كلشي كيخلص الدوزيام كار تروزيام كار اي كاتريام كار. يعني كيبيي كلشي لي زابور ديالو كلهم في لا دات دو لا كونستيتيسيون او لا في لا دات دو لابيل. دونك هذا كيتسمى ليبراسيون بار انتيسيباسيون. في الكا الاخر اللي هو الكا 4 كا ديفايون. يعني l'actionnaire ne libère pas ses apports promis initialement. Il est défaillant. يعني l'actionnaire défaillant يعني هو داك l'actionnaire اللي ما كيجيبش لينا لي زابور ديالو في الوقت المحدد من طرف لا سوسيتي وما كيجيبش لينا في المرة الثانية. يعني بحال قلتي صافي مشى ما بقاش عنده باش يجيب لينا دوك لي زابور ديالو. يعني ما بقى يمكن نعتبرو ما بقاش مشارك معنا في لا سوسيتي. دونك في هذه الحاله دابا بقاو لينا جوج الحالات غادي نشوفوهم في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. دونك دابا غادي نركزوا على ليبراسيون افيك روتار. دونك روتار دو فيرسمون او لا ليبراسيون افيك روتار يعني داك لاكسيونير اللي كيتعطل علينا لي زابور ديالو. دونك كيمشي حتى لواحد الوقت حتى يجمعهم على غطرو عاد كيجيب لينا لي زابور ديالو.
بطبيعة الحال غادي يجيب لينا لي زابور لابار ديالو، يعني الربع ديالو مثلا، ولكن غادي تزاد عليهم واحد شويه ديال الفلوس اللي غادي نشوفو منين شنو هما هاد الشويه، منين شنو هو هاد الشويه ديال الفلوس ومنين كيفاش كيتحسب. دونك هاد الفلوس اللي كيزيد على لابار ديالو باش يجيبهم باش يبايي لابار ديالو. دونك les intérêts de retard sont considérés comme des produits financiers enregistrés au crédit de compte. يعني في لي زيكريتور كونطابل كنستعملو هاد الكونت 7381 اللي هو l'intérêt et produit assimilé. l'intérêt et produit assimilé او لا إيبيا، معروف ب إيبيا. دونك هو واحد المصدر اللي كيجيب اللي كيفرض عليه باش يتزاد على الفيرسمون ديالو. Donc les PIA sont calculés depuis la date limite de libération jusqu'à un moment de versement effectif. يعني les PIA ou le taux du produit ou l'intérêt du produit assimilé يعني كتحسب من la date fixée pour la libération de l'appel حتى la date اللي كيجيب لينا هو فاش كيجيب لينا لي زابور ديالو، يعني من لا دات فيكسي باغ لا سوسيتي حتى لا دات فاش كيجيب لينا لي زابور ديالو، نحسبو شحال من شهر اولا شحال من يوم. دونك كاين لي شارج اخرين اللي كيتزادوا على لابار ديالو اللي هما لي فري سيبورتي بار لونتربريز بور لو رابيل سون انغوجيستري او كريدي دو كونت 71 يعني لي فري اللي كيتزادوا على لابار ديالو كيدخلوا في الكريدي بالكونت 71 وهاد الكونت كيتسمى ترانسفير دو شارج ديكسبلواتاسيون او لا تي سي او. دونك هاد لي بي ا اي تي سي او كيتزادوا على لابار ديال لاكسيونير فاش يجيب لينا لي زابور ديالو اولا لو كار ديالو. دونك عندنا هنا واحد لابليكاسيون باش نفهمو مزيان هاد لو كا. Donc la société anonyme Alpha est constituée le 1-10 2015 avec un capital de 300 000 dirhams, dont 100 000 sont des apports en nature. La valeur N de l'action est du minimum légal à 100 dirhams. Donc les apports sont libérés de minimum légal par virement bancaire. يعني les actionnaires libéraux واحد الربع ديال لي زابور ديالهم وهاد لي فيرسمون كانت par versement bancaire. Les frais de constitution s'élèvent à 5000 dirhams réglés par chèque bancaire. L'opération Tania, le 1-10-2015, le conseil d'administration fait l'appel du deuxième quart qui devrait être versé au compte bancaire au plus tard du 15-10-2015. يعني في واحد في شهر 10 2015 le conseil d'administration دار l'appel deuxième quart وحدد لو ديلي ديال 15 شهر 10 2015 باش يجيبوا لينا لي زابور ديالهم. دونك عندنا هنايا tous les actionnaires sont répondus sauf l'actionnaire Hamid qui a souscrit 500 actions du numéraire n'a pas répondu à l'appel du deuxième quart que 15 شهر 10 2015. دونك واحد لاكسيونير حميد اللي عنده 500 اكسيون اون نيميرير ما استجبش لينا على لابيل اللي درناو. دونك ما جابش لينا لي زابور ديالو في 15 في شهر 10. دونك ما جابش لينا لي زابور ديالو حتى 15 في شهر 10 2015. Donc les charges diverses d'exploitation engagées par la société à cause de ce retard sont estimées à 30 dirhams. يعني les charges ديال transfert de charges d'exploitation هما 30 درهم. Les statuts prévoient un taux d'intérêt de retard de 12% l'an. يعني les statuts prévoient واحد le taux d'intérêt de retard اللي هو 12% في العام. Donc عندنا هنا la question ديالنا passer au journal les écritures comptables. دونك هنا قلت بان لاكسيونير حميد ما استجبش لينا ما خلصش لينا لابور ديالو حتى 9 في شهر 11 2015. دونك صححت هذا الخطا هذا دونك
3/9 في شهر 11 2015. الوغ نشوفو الكوريجي ديالنا ديال لابليكاسيون ديالنا. دونك اولا نحدو لو كابيتال ديالنا. دونك لو كابيتال اللي هو 400,000 درهم عطاوه لينا في لينونسي ديالنا. دونك هذا 400,000 درهم عندنا واحد 100,000 درهم منها اللي هي لي زابور اون ناتور. لي زابور اون ناتور كيف ما شفنا في الفيديوهات الماضيه بانه لونتيرمون ليبيري او لا توتالمون ليبيري على ضد لا كونستيتيسيون. ودنا هنا الباقي اللي هي 300,000 درهم وهما لي زابور اون نيميرير. وهاد لي زابور اون نيميرير مينيموم ليغال، يعني تليبيرات منهم مينيموم ليغال. دونك نحددو هنا قالوا لينا بان لي بري داكسيون اللي هو 100 درهم. دونك غادي نديرو 400,000 درهم نقسموها على 100 درهم باش تعطينا 4000 اكسيون. دونك في 4000 اكسيون عندنا هنايا 100,000 ديال لي زابور اون ناتور نقسموها على 100 درهم ديال الاكسيون كتساوي 1000 اكسيون اون ناتور. وعندنا 300,000 درهم ديال لي زابور اون نيميرير نقسموها على 100 درهم ديال لو بري داكسيون. دونك غتعطينا 3000 اكسيون اون نيميرير. دونك لو نومبر توتال داكسيون اون ناتور اي اون نيميرير هو 4000 درهم ولا 4000 اكسيون. دونك هنايا عندنا واحد 1000 اكسيون ديال لي زابور اون ناتور سون توتالمون ليبيري، و 3000 ديال لاكسيون اون ناتور تليبيرات منهم مينيموم ليغال او لا لوكار. يعني الى شدينا 3000 ضربناها في 25% دونك غتعطينا 750 اكسيون اللي تليبيرات في لا دات دو لا كونستيتيسيون، وبقات 2250 اكسيون نون ليبيري. دونك غادي نشوفو لوبيراسيون ديالنا ديال لا كونستيتيسيون. دونك عندنا هنايا اسوسيي كونط دابور اون نيميرير ب 75,000 درهم. دونك ليبيري درت 750 مضروبة في 100 كتعطينا 75,000 درهم. لي اسوسيي كونط دابور اون ناتور عندنا قلنا بانها توتالمون ليبيري اللي هي 100,000 درهم هي. وكنديبيتيو هاد الكونت هذا اللي شفناه في الفيديوهات الماضيه اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي ACCNA. دونك 22,000 225,000. دونك شديت 2250 اكسيون ضربتها في 100 اللي هو بري داكسيون عطاتني 225,000. وكنكريديتيو لو كابيتال سوسيال ب 400,000 درهم. هادي كتسمى لوبيراسيون ديال لا بروميس دي زابور. دونك ندوزو لا رياليزاسيون دي زابور اون ناتور. كنكريديتيو هنايا كنديبيتيو هنايا الماشين ب 100,000 درهم وكنكريديتيو اسوسيي كونط دابور اون ناتور ب 100,000 درهم. ندوزو لا رياليزاسيون دي زابور اون نيميرير